في la boutique à côté ولا عندهم حاجة جديدة نشوف. إذا أشكر la boutique المحل White Bride أو العروس البيضاء. هذا المحل موجود في بجاية. White Bride يعني العروس البيضاء، وعندهم لهنا الانستغرام، عندهم الفيسبوك، عندهم location de robes de mariée. اذا عندهم رقم الهاتف. هذا المحل موجود في على la salle des fêtes، يعني à côté la salle des fêtes في La Joie ميل إحدادن بجاية. هذا المحل الجميل الراقي جدا. اليوم كنت عندهم، صورت فيديو جميل جدا. اذا ما عليكم غير تشوفوا الفيديو، دوك نديره لكم على شكل فيديو، يعني راني نديره لكم في الفيسبوك على شكل صور، دوك نديره على شكل فيديو للتفسير ان شاء الله. شكرا. اذا يلا نطلعوا نشوفوا واش كاين. des robes جاو حصرية، جاو من تركيا، نشوفوا يلا. اذا نشوفوا les robes de mariée اللي جات حصرية من تركيا. اذا bon c'est des robes، يعني شوفوا الصورة، يعني توضح عن صوره توضح عن نفسها. شوفوا هذه madame perlée bien sûr. تقدري مدام تكلمينا واحد la manche oui corset تاعها perlé. OK، شوفوا كيفاش شابه، شوفوا كيفاش شابه. c'est du tulle travaillé كي هايلة هايلة هايلة. شوفوا مخدومة باليد، هنا ال perlage تاعها باليد، باليد voilà. يعني نحيي les couturières تاعنا، شوفوا مخدومة باليد، يعني اروع اروع في الاناقة والشياكه. يلاه نشوفوا la deuxième robe. عندنا une robe 3 quarts مستورة، الناس اللي يحبوا يديروا كاينين اللي يحب المستور bien sûr، mariage بالحجاب، بالحجاب يا المتحجبات ولا اللي يحبوا المستور، يعني سيدي يقول هنا اذواق، كل واحد كيفاش. شوفوا لهنا le tissu تاني كيفاش اسمو، قلتي لي imprimé، ال tissu تاعو imprimé voilà. شوفوا كيفاش مداير، بسم الله ما شاء الله، روعه في الجمال والاناقه. يلا لهنا la boutique White Bride، boutique White Bride يعني العروسة البيضاء. شوفوا يعني الاناقة والجمال، كلش كلش ان شاء الله باذن الله تلقوا في هذا la boutique. روحوا فقط. عندنا des fiançailles، même عندنا des robes de fiançailles، oui des modèles tendance، oui c'est des robes de fiançailles يعني تاع الخطوبة. عندنا des couleurs، عندنا les couleurs، عندنا البوردو فيهم le rouge، ال bordeaux، le bordeaux يعني الوان، le rouge يعني لهنا اذواق. شوفوا هذه la couleur ثاني شابه ثاني. عندنا le choix، كاين le choix وكاين les tailles، كاين les tailles disponibles، كاين les tailles من الصغار حتى للكبار. يلا نعم، يجيكم كاع les tailles، كاين اللي يجيهم كاع les tailles. قالت لكم يعني كاين les tailles ما تخموش، يعني من يعني الانيقه حتى يعني الكبار. كاينين الكبار يحبوا يلبسوا، يعني ماشي les robes، ما je parle pas des robes de fiançailles، الكبار الانيسات ولا السيدات يحبوا يلبسوا حاجة ما يلقاوش la taille تاعها. ال problème هذا هو المشكل. كاين des grandes tailles، الحمد لله يعني خممتوا هذه الفئة هذه. وعندنا les tailles الصغار كاع هذوك الرقاق اللي ما جايبينش روحهم. OK بارك الله فيكم ان شاء الله. وكاين اقبال، كاين اقبال الله يبارك، كاين يعني تجيو الله يبارك، الحمد لله ربي يعني يكمل، يا ربي يزيد. شوفوا لهنا des robes غير دوك نشوفهم في les mannequins بان نشوفهم يعني تبان. شوفوا واش الخدمة هذه perlée، يعني ما شاء الله. نحيي الخياطات تاعنا، ال couturières تاعنا اللي يخدموا في الخياطة والفن باليد يعني والتعبه، ونحييهم يعني نحييهم والله. comme عندنا des robes princesse، و comme عندنا ثاني des robes évasées ولا style français. Oui كيفاش واسمو؟ style français. Style français، يعني d'accord في المانكا. شوفوا يعني جميلة جدا. Des robes mariée يعني روعه روعه روعه. شوفوا voilà bouffante bien sûr perlée، des princesses perlée. كاين ال simple وكاين ال chargé. Oui، يعني جبتو من كل يعني الانواع bien sûr. كاين المسطوره وكاين هذه ثاني. يلا مادام نهضروا فيها يعني. كيما هذا ال style، هذا ال style هو style évasé ولا style français. نعيطوا له style français. روعه. ال corset تاعو كاع مخدوم ثاني pailleté كاع بالعقاش. بالعقاش، نعم، perlé. ال tissu تاعو imprimé. شوفوا ال tissu، شوف، روعه روعه روعه، في مخدوم باليد ثاني. عندها une ما شاء الله. من اللور. voilà، شوفوا la traîne تاعها من اللور، شوفوا الجمال والاناقه يعني. Une fois portée تما. كي تلبسيها تبان la classe. شوفوا غير تمسه يعني ماشي حاجه. Voilà الخدمة تاعها، يعني نحيي دائما دائما نقول شكرا للانيقات، شكرا يعني اللي يخدموا هذا العمل الراقي جدا، ونحيي اي عروسه يعني تجي لهنا وتلبس و je suis sûre certaine يعني تروح يعني une princesse، ملكه، بسم الله ما شاء الله. هذه تاني، شوفوا les manches، شوفوا تاني les manches يعني مخدومة هايلة تاني، دائما جات من تركيا تاني، la Turquie، la Turquie. Modèle tendance princesse. ال tissu تاعو كاين اللي عنده la traîne من اللور وكاين sans traîne، كيما هذا بلا la traîne. هذه بلا. هذه بلا traîne، كاين les modèles كيما هذه بلا traîne. Exactement، شوفوا. Elle est perlée. شوفوا عندها les manches تاعها. Les manches perlées، روعه روعه في الجمال والاناقه، يعني والله الواحد ما كانش واش يهضر، بسم الله ما شاء الله، يعني الصورة تعبر عن نفسها. شوفوا لهنا من اللور ثاني كيفاش مخدومه، جميلة جدا. Voilà. هذه simple، ما عندهاش، عندها une petite traîne. Petite، exactement، exact exact. ايوا بسم الله، روعه روعه، شكرا لك، شكرا، merci beaucoup. اذا هذه ثاني جديده، ثاني جميلة جدا، انيقه. كاين هذا الموديل il est corset، تما corset، ال tissu تاعو toujours imprimé، les manchettes تاعو يتنحاو، كيما تقدر ديرهم كيما تقدر ما ديرهمش. D'accord، كيما هذوك تاع زمان. هذوك تاع ديزني. ديزني اي، يعني رجعوا، يعني بسم الله ما شاء الله رجعوا بقوه، يعني رجعوا في هذه السنة الجديده، يعني تقدري هذا يعني تلبس لهم les manches، تقدري ما تلبسيش les manches. لهنا كل واحد كيفاش الذوق تاعها. جميلة جدا ثاني لتحت كيف ثاني مخدومه، شوفوا كيفاش مخدومه، بسم الله ما شاء الله. يلا هذه ثاني، شوفوا ثاني كيفاش هذه ثاني الناس اللي دايرين الحجاب يحبوا حاجة مسطوره وكاع. نعم. تما مسطوره، تقدر تلبسها مرا دايرة الحجاب ولا جلباب ولا. D'accord، يعني قالت لكم الانسه، قالت لكم يعني اللي المتحجبه المستوره تحب يعني تلبسها ما كاش مشكل، ودير الخمار يعني ما كاش مشكل. وشوفوا كيفاش الخدمة يعني مخدوموها partout لهنا، نقدروا partout. وشوفوا كيف les manches كيفاش اسمها مادام هكذا. Châle bouffant. Bouffant هكذا نقدروا خلاص. Voilà، شوفوا الخدمه، شوفوا perlé، ما بسم الله ما شاء الله، بسم الله، انيقه جدا. يلا اهلا، ثاني un autre modèle ثاني. اها اللي يحب حاجة في ال simple، تما اللي يحب حاجة simple et beau، voilà، satiné. Perlé شويه. Perlé، شوفوا الخدمه، شوفوا يعني الجمال والاناقه، شوفوا. À manches. Voilà. مسطوره. مسطوره، عندي المتحجبه ثاني ولا تحب ديرها تلبسها ثاني مسطوره، style princesse. Voilà، voilà، تكوني اميره، تكوني ملكه، une princesse، une vraie princesse، ما شاء الله ديروها. شوفوا لهنا واش لبسناها مادام البرنوس. يا لبسناها البرنوس. بالنسبة للبرنوس عندنا القصير وعندنا الطويل. OK، voilà. كي تخرج العروسة من دار باباها. كي تخرج العروسة من دار باباها، bien sûr. حاجة مسطوره، برنوس مسطور. شوفوا الخدمه، شوفوا الخدمه، يعني التركيات اللي يديروهم الخياطة تاع. لا لا، هذا الخياطة تاعنا. D'accord، جاو من Voilà، diplômé من عندهم. يعطيك الصحة، فهمت فهمت فهمت. Voilà، بسم الله ما شاء الله، نحييكم، نحييهم. Voilà البرنوس. Voilà حنا العادات والتقاليد تاعنا، حنا عاداتنا كي تخرج من دار باباها هكذا تلبس البرنوس باش يعني باش بالستره، يعني كما يقولوا ستره هكذا كي تخرج من دار باباها. عندنا القصير وعندنا الطويل وعندنا القصير. شوفوا ما شاء الله، هذا الطويل هذا، شوفوا ما شاء الله الخدمة، وهذا القصير اللي بالنسبة اللي يحبوا من اللور شباب عنده هكذا. شوفوا ثاني من اللور، نشوفوه من اللور ثاني شباب. شوفوا كيفاش جا هايل، شوفوا كيفاش الشباب، بسم الله ما شاء الله. شوفوا الخدمة، شوفوا ها، شوفوا ما شاء الله. Voilà ال charme كي تخرج من دار باباها، ال charme لازم دير برنوس، sinon ما تبانش عروسه. من العادات والتقاليد تاعنا، يعني من تاع ال patrimoine تاعنا ما يتبدلش. شوفوا هذا ثاني من اللور ثاني روعه. Oui يلا مستور. Voilà راني هادوما حنا la boutique تاعنا. تفضل madame. Oui هادوما البرنوس. نعم. Le voile la boutique تاعنا ديرهم offert العروسه، نديرو لها un bonus ولا كي نقولوا لها هديه. شغل هادو كامل les accessoires كامل من عندكم؟ من تبداي من البرنوس، le voile، bouquet de fleurs، la complète، la couronne، هادوما كاع sont. اي مالا مليح، اي مالا تجيونا مليح ولا بسم الله ما شاء الله. قالت لكم يعني تلبس la bon تشري une robe، y a pas de problème، بصح les accessoires يعني c'est très bien avec un prix raisonnable، يساعدوك les accessoires من عندهم، la couronne، les couronnes تاني من عندهم، les bouquets de fleurs دوك نشوفوهم من عندهم. يعني بسم الله ما شاء الله، يعني يساعدكم. اروحوا عند boutique White Bride باش ما ننساش الاسم. Voilà شوفوا هذه ما نقول le voile شابه شابه. شوفوا ال voile كيفاش يعني طويل مستور تاني، شوفوا كيفاش مخدوم، بسم الله ما شاء الله. نشوفوها من القدام، elle est impeccable، elle est formidable هذه. شوفوا نحيي متحجبات، نحييهم يعني العقوبيه لينا ان شاء الله. Mais بصح حاجة، شوفوا حاجة كي تبان، ها تبان بسم الله ما شاء الله. يعني شوف كاين المستور OK، بصح حاجة كي تكون هكذا هكذا كما يقولوا over، تجي هايلة يا اخي. صح يا اخي صح. Bon هذا c'est mon point de vue، ما على باليش ولا. شوفوا جميل جدا، جميلة جدا، روعه روعه في الجمال والاناقه. يلا يلا عندنا حلول الصيف، يعني الاعراس والحفلات، بسم الله ما شاء الله. Voilà شوفوا هاد ثاني les modèles شفناهم déjà، بصح يعني حصريه، يعني جديدة جدا جديده. هذه pour la c'est une robe de fiançailles، ايه parce que la couleur تاعها perlé toujours. Voilà شفناها déjà، معليش نعاود نشوفوها parce que كاينين اللي ما شافوهاش. Voilà هذه تاع متحجبات comme d'habitude. Voilà متحجب، هاي متحجبات، يعني عندها les manches وعندها ثاني fermé هنا، juste تزيد لها الخمار كامل مستورة و نلقى كاين تاوي، بسم الله ما شاء الله، يعني y a pas problème. شوفوا هذه ثاني اللي belle ثاني شفناها déjà ثاني، معليش كاينين اللي قدموا اللي طلبوا مني قالوا لي يعني لازم تعاودي لنا la vidéo تشرح لنا مليح، راني نشرح لكم. نروحوا les accessoires تاعنا، واش مدام واش عندنا كامل؟ كيما عندنا، كيما قلنا لكم les accessoires sont offerts. تبدا من la couronne، la parure complète، ال bracelet، les boucles، la bague. C'est une parure، c'est une parure، يعني c'est une parure complète، oui. وال bouquet de fleurs ثاني bien sûr. اذا قلت لكم هادو كامل les accessoires من عندهم، يعني بسم الله ما شاء الله. اللي حبيت. يلا هو تخيروا كامل، يلا واش تزيدوا، بسم الله ما شاء الله. شوفوا la couronne، voilà يعني كاين كلش، كاين يعني chargé، كاين يعني هذه اللي simple simple. شوفوا هذه كم شابه، هذه اللي belle vraiment. Voilà شوفوا هذه روعه، هذه simple vraiment et ouais élégance، oui. يلا voilà des bouquets de fleurs تاني pour la mariée وتاني pour une femme. انا ما نقولش متزوجه، نقول يلا هي نساء كامل، ها هكذا يحبوا كامل، ها يبانوا شابين، يحبوا كامل. يبانوا classe في الاعراس تاعنا. بسم الله ما شاء الله. كي كنحوصل هكا. اذا يلا، اذا الى فرصة اخرى ان شاء الله. هذه فقط la rouge ما شفناهاش، هذه تاني avec les manches مسطوره تاني. الى فرصة اخرى ان شاء الله، يلا.